جديدة، لأنه الدولة تعتبر نفسها دولة بني أمية الثالثة. نكشاترا جيشتها تعطي إحساس بالكبرياء، تعطي إحساس إنه هي الدولة حاملة رسالة، والدولة السورية الجديدة عم تتعامل على هذا الأساس منذ أول يوم لتأسيسها. عم يتعاملوا على أساس إنه هي الدولة حاملة رسالة جديدة، وهي الدولة وريثة الدولة الأموية، وهي الدولة بدها تقود المنطقة وبدها تغير شكل المنطقة إلى آخره. هلا كونه الطالع عقرب والنكشاترا نفسها هي تدل على الأعماق والتحولات العميقة، فهذا الشيء طبعا العقرب هون يدل، والعقرب بين الأبراج يدل على الموت والولادة والتحول. فنحن بنشوف هون دولة ولدت من أنقاض موت وحرب أهلية، وهذا الحكي كمان صح. البيت ال11 بنشوف فيه كيتو، إذا بدنا نحن نحكي عن.